السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم ان شاء الله غادي نديرو ان كونكور ديال الميديسين تاع مراكش. دونك غادي نديرو 10 ديال الاسئله كما درت في اخر الفيديو. دونك غادي نبداو بالسؤال الاول. كيقول لك معيار العدد العقدي Z هو 1 بلس اي فاكتور دو 3 بلس 5 اي. دونك اول حاجه ملي يعطيوكم شي حاجه بحال كذا خصكم تبسطوا. دونك داك هنايا عندكم التعميل خصكم تنشروا باش تسهلوا عليكم الحساب تاع المعيار. دونك غادي نجيو لهنا نجاوبو. عطاوك Z est égal à 1 plus i facteur de 3 plus 5 i وهما بغاو المعيار. اول حاجه هاد العدد العقدي كما قلت غادي نبسطو. دونك 3 اي باش نشوف الغيال وفين هو الايماجينير. وهنايا اي فوا لو اي هي موان 1 دونك غتكون موان 5. دونك 1 موان 5 سي موان 4 بلس 3 اي وهذا هو العدد العقدي. الغيال ديالو هو موان 4. الغيال تاع زد هو موان 4 والايماجينير ديالو هو 3 كما كيبان لكم هنايا. من بعد غادي نجي نطبق العلاقه ديال المعيار، واللي كتعرفوا ان المعيار زد هو مثلا هو الايماجينير او كاري بلس الغيال او كاري. وهنايا كما كيبان لكم عندنا الايماجينير هو 3 او كاري هي 9 بلس الغيال موان 4 على بيسانس 2 هي 16. هنايا غتكون هي لا راسين تاع 25 وهي 5. وهذا هو المعيار، هو هذا كنرمزوا له هكذا المعيار ديال هاد العدد العقدي كما كيبان لكم هنايا. هذا هو الجواب الصحيح. غادي ندوزو للسؤال الثاني اللي كيقول لك U ان هي متتاليه حسابيه بحيث U6 عطاك كتساوي موان 1 U4 كتساوي لك 0. هاد النوع من الاسئله راه درتو معكم في لي فيديو الاولين ملي عطيتكم لي زاستوس وقال لك حسب ليا الحد الاول. دائما في هاد النوع من الاسئله اللي كيعطيوك جوج تاع الحدود وكيقول لك قلب ليا على الحد الاول، دائما اول حاجه كديرها هي كتقلب على الاساس. عندنا UN متتاليه حسابيه. المهم راه في الفيديو الاول شرحتها مزيان، الا كنتو مازال ما شفتوش الفيديو الاول سيروا شوفوه. دونك UN متتاليه حسابيه، اذا UN غادي تساوي ليا UN بلس R فاكتور دو N موان M. انا عندي ديجا U6 اي عندي U4. دونك عندي U6 كتساوي ليا موان 1 اي عندي U4 كتساوي ليا 0. دونك نقدر نخرج لو R هو شنو؟ هو UN موان UM على N موان M. هذا دونك UN غادي ناخدو مثلا هي U6 هي موان 1 و U4 موان 0 على N هنايا خدينا هي 6 موان لو 4 دونك غتعطيني موان 1 سور 2. وهذا هو الاساس R. من بعد كيسهل عليا انني نحسب الحد اللي بغيت غير بانني نعوض هاد UM بواحد الحد اللي عندي ديجا. مثلا نعوضو ب U4 زائد R فاكتور دو N خديت هنايا N هي 1 et M خديتها هي 4. دونك عندي هنايا U1 غتكون كتساوي ليا U4 عندي هي 0 et لو R عندي هي موان 1 demi et 1 موان 4 هي موان 3. وهذه غتعطيني 3 sur 2 وهذا هو اولا هذه هي القيمه ديال الحد U1. هاهي 3 على 2. غادي ندوزو للسؤال الثالث اللي كيقول لك UN متتاليه هندسيه. دونك هنا قلبوا لك قال لك راها متتاليه هندسيه بحيث U0 كتساوي ليا 2 والاساس ديالها هو Q كيساوي ليا 1 sur 4. اذا اساس المتتاليه الحسابيه VN بحيث VN كتساوي ليا LN ديال UN هو. وعطاوك هنا الاختيارات. دونك اول حاجه كما قلت لكم غادي نجيو نكتبوا شنو هما المعلومات اللي عندنا. دونك السؤال 3 عندنا اولا UN متتاليه حسابيه بحيث U0 كيساوي ليا 2 و Q كيساوي ليا 1 sur 4. اذا المتتاليه الحسابيه VN عندي VN متتاليه حسابيه هذه هنايا سمحوا لي هنايا هندسيه. عطاوك وحده هندسيه وحده حسابيه. حسابيه تلك VN غتساوي ليا LN تاع UN. وهنا شنو بغاو علاش كيقلبوا ليا على الاساس ديال VN. كتعرفوا ان VN دونك علاش كنقلبوا VN كما قلت لكم كتساوي ليا VM بلس N موان M
فاكتور دو ار. دونك انا كنقلب على هاد لو ار وعطاوني متتاليه هندسيه. دونك بيان سور غادي نستعمل هاد المعلومات هادي. او ان متتاليه هندسيه، اذا شنو القاعده اللي قلت لكم؟ هي او ان كتساوي ليا كيو على بويسونس ان موان ان فوا او ام، ياك؟ ولكن انا الا بغيت نخدم بزيرو هي كيو على بويسونس ان فوا او زيرو، لان هنايا شنو عطاونا الحد الاول هو جوج. دونك هي كيو عندي هي 1 sur 4 على بويسونس ان فوا لو 2، ياك؟ دونك هادشي هادي هي او ان. وعندي هنايا العلاقه ديال في ان غنجي نعوض فيها. هي الان تاع او ان كتساوي ليا الان ديال 1 sur 4، يعني هادشي عندي ولا محدد. وهادي بيان سور كتساوي ليا الان تاع 1 sur 4 على بويسونس ان بلس الان دو 2. وهادي اش كتساوي ليا هنايا وقعت لي بلاصه. دونك الان تاع 1 sur ان الان تاع 1 sur 4 بلس الان ديال 2. راه القواعد تاع الان عرفتهم. وكما كتعرفوا انا كنقلب على الاساس. وهنايا كنعرفوا ان في ان بما انها متتاليه هندسيه فانها كتكتب على هذا الشكل هذا. بما ان في ام بما انها كتكتب على هذا الشكل هذا فنقدروا نعطيو الفي ام هو الان دو 2 اي ان عندي هنايا هو هاد لو ان هذا اي الان دو 4 كيمثل ليا لو ار تيل كو ام كيساوي ليا 0. دونك هنايا غادي تكون عندي في ان متتاليه هندسيه حسابيه عفوا، الاساس تاعها كيو كيساوي ليا شنو؟ الان ديال 1 sur 4 الحد ديالها الاو زيرو كيساوي ليا ولا في زيرو عفوا غيساوي ليا الان دو 2. هادو هما المعلومات. وهنايا تلاقيت كو بيان سور اللي كنقلب عليه انا اصلا هو الاساس اللي هو الان تاع 1 sur 4. وهنايا الان تاع 1 sur 4 ما غتلقاهاش في الاجوبه. ها هي كما كتبان لكم عطيكم هنايا 1 sur الان 4 راه ماشي بحال. وهنايا عطينكم الان تاع 4 وهنايا 2 الان 4 وهنايا موان 2 الان 2 وهنايا موان 1 الان سور الان 4. غادي نبسطو هاد كما تلاقينا هنايا. تلاقينا ان كيو اش كتساوي لينا؟ كتساوي لينا الان ديال 1 sur 4 وهذه هي شنو؟ هي موان الان ديال 4. و الان ديال 4 شنا هي عاوتاني؟ هي موان الان ديال 2 على بيسونس 2 وهذه هي موان 2 الان دو 2. دونك غنبقى نبسط حتى نتلاقى الجواب اللي غادي يكون كيساوي ليا اولا اللي غادي يكون كيتواجد ليا في الاجوبه هنايا. دونك بحال هذا هو هذا. غندوزو للسؤال الرابع اللي كيقول لك حتى هو لتكون اف الداله المعرفه بما يلي. دونك عطاوني هنايا اف داله معرفه وعطاوني اف ملي كتكون كتساوي لي 0. دونك اف دو 0 عطاوني 0. بما انهم عطاوني هنايا الصوره ديال واحد العدد او لو هي واحد القيمه ديال الصوره ديال واحد العدد ف غيطلبوا مني النقطه ديال الاتصال واش متصله بداك النقطه ولا ما متصلاش. دونك قيمه ا عطاو قالك هنايا قلب لي على القيمه ديال هاد ا هادي باش تكون اف متواصله في نقطه الصفر. دونك كما كتعرفوا شنو هي او ان او لا عفوا اش من او ان باش تكون اف متواصله. دونك هذا السؤال الرابع باش تكون عندي اف متواصله في نقطه الصفر في نقطة مثلا اكس زيرو ولا ناخدو هنايا زيرو خص ضروري لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو تاع اف دو اكس تساوي ليا الصورة ديال زيرو اللي هي هنايا عندي هي زيرو. دونك عندي هنايا اف دو اكس عطاو ليها هذا هذا ديفيني او لا ما عرفتش شنو هي بالعربية نسيت عليها والله نسيت عليها. المهم ديفيني بهكذا. و غادي نحسبوا لا ليميت ديالها كون x طون فيغ 0 ديال a بلس 1 موان لا راسين تاع 1 بلس سينوس ديال x على لو x. هنايا بيان سور نقدر نفرق لي ليميت باش نخلي الليميت تاع a بوحدها وهنايا الليميت تاع هادي بوحدها. دونك غادي ندير لا ليميت كون x طون فيغ 0 ديال a بلس لا ليميت كون x طون فيغ 0 ديال 1 موان 1 بلس سينوس دو x. دونك انا هنايا كنبسط لكم نتوما هادشي تقدروا تفوتوه دغيا. دونك شنو غادي تساوي لي امبليك ان هنايا غتساوي ليا ليميت تاع ا اللي غتساوي ليا بيان سور هي ا لان هذا عدد اللي قيمه ا هنايا عطاوك عدد عادي. دونك لا ليميت تاعو غتبقى هو بلس لا ليميت. هاد لا ليميت هادي الا جينا نعوضو هنايا دونك سينوس تاع 0 سي 0 اي هنايا غتبقى ليا 1 موان 1 0 على 0 يعني 0 على 0. وهنايا عندي فواحد لو بوين اللي هو معلوم. بلا ما نطول كل واحد شنو غادي كيفاش يحسب لا ليميت انا غادي نخدمها بلا ريغل دو لوبيتال.
اللي شرحتها حتى هي في الفيديوهات اللي قبل مزيان. دونك عندي هنايا شكل غير محدد، اذا غادي ندير اف بريم تاع هذا على اف بريم على جي بريم ديال هادي. دونك الا درت هادي بريم اش غتعطيني؟ سي 1 موان، غنكتبها لكم هنايا 1 بلس سينوس ديال اكس بريم على هادي بريم غتعطيني لو 1. دونك غتامبليك غتساوي ليا لو ا، او لا كتساوي لو ا بلس لا ليميت تاع الاشتقاق ديال هذا غيساوي ليا 0 موان الاشتقاق ديال هذا. كما كتعرفوا ان الا كانت عندي لا غاسين تاع او بريم شنو هي؟ سي او بريم على دو غاسين ديال او. دونك تيل كو هذه خصها تكون موجبه. مهم دونك هذه الا بينا نديرو لها اشتقاق او بريم هي شنو؟ هي هاد الدخلاني بريم 1 بريم 0 سينوس اكس بريم هي كوسينوس اكس. دونك كتعطيني واحد لو كوسينوس اكس على دو غاسين ديالاش ديال 1 بلس سينوس دي اكس. وهذه هي لا ليميت ديالها الاشتقاق ديالها عفوا اللي هو دونك هنايا تبقى لي لا ليميت اللي هو هذا على لو 1. المهم بلا ما نكتبوه ولا كتبوه ا بلس الا حسبت لا ليميت عاوتاني هنايا. دونك لا ليميت اولا الكوسينوس ديال 0 هو لو 1. دونك غنعوضو سي لو موان، بعدا ندير واحد لو موان ها هو موان 1. اي هنايا الا عوضت ب0 سينوس تاع 0 سي 0 دونك سي موان 1 دومي. اي هنايا لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 تاع اف دي اكس غتساوي ليا ا بلس موان 1 دومي. وباش تكون ليا هادي متصله في النقطه صفر خص هادشي لا ليميت تكون كتساوي ليا اف دو 0 اللي هي 0 في التمرين. دونك ا موان 1 دومي خصها تساوي ليا 0، اذا امبليك ان ا غتساوي ليا 1 دومي. وهذا هو الجواب. باش تكون اف متصله خص ضروري ا تكون كتساوي ليا 1 دومي. هاو من بعد غادي ندوزو للسؤال 5 اللي هو دبليو ان متتاليه ترجعيه. ملي كتسمعوا المتتاليه الترجعيه فدائما الى قالوا لكم تقارب اولا شي حاجه بحال هكذا غادي تخدموا بلي ليميت ديال اف دي اكس كتساوي ليا اكس اللي هي او ان بلس 1 كتساوي ليا اف دو او ان الا كانت متتاليه ترجعيه. دونك عندي هنايا بما يلي اللي هي دبليو ان بلس 1. ديما فيما تسمعوا متتاليه ترجعيه كتخدموا بهذه القاعده باش تخرجوا القيمه اللي كتقارب ليها المتتاليه. دونك عطاونا هنايا دبليو ان بلس 1 اللي هي هذه غاسين ديال 2 sur 3 دبليو ان او كاري بلس 2 اي دبليو 0 كتساوي ليا 3. دونك هنايا قال لك دبليو ان تقارب القيمه. الا سمعتي كتقارب القيمه اذا ضروري غادي تحسب لا ليميت ديالها كون ان طون فيغ بلس لانفيني. وباش تحسب لا ليميت ديال واحد المتتاليه ترجعيه فكنخدموا بواحد الشروط كنتو كتخدموا فيهم باك، خصها تكون متصله خصها تكون متقاربه الى اخره. ولكن في لي كونكور ما غاديش تبينوا لهم هاد الشروط، غتجيو ديريكتومون غادي ديروا اف دي اكس كتساوي اكس يعني لا ليميت تاعها هو الحل تاع هاد المعادله. دونك نهايتها غتكون هي حل المعادله اف دي اكس كتساوي ليا اكس تلك هنايا او ان بلس 1 غتساوي ليا اف دو او ان. هنايا اف دو اكس غتكون كتساوي ليا عندي دبليو ان بلس 1 بعدا شناهي il est défini par 2 racine de 2 sur 3 wn au carré plus le 2 ياك. و الى بغيت اف دو اكس تاع هاد المتتاليه فغتكون هي شنو؟ هي لا راسين تاع 2 sur 3 دبليو ان هي اللي غادي نعوضوها كما كتشوفوا هنايا اف تاع او ان اللي كتبت لكم غادي نعوضوا دبليو ان باكس دونك هي اكس au carré plus le 2. من بعد غادي نجيو نحلو اف دي اكس كتساوي لي اكس يعني غادي نعوض هنا ها هي المعادله نحلها دونك كتساوي لي لو اكس. هنايا غادي نرفع او كاري كنحملش تسالى لي الورقه ملي كون كنجاوب شي سؤال كنبقى مرونه. دونك غادي تكون غنكتب لكم معادله هادي دونك 2 sur 3 x au carré plus le 2 كتساوي ليا x au carré. غنجمع هادي مع هادي هي 2 sur 3 moins 1 x au carré plus le 2 كتساوي 0. وهنايا هادي هي شنو؟ هي 3 2 3 سي moins 1 x au carré plus le 2 كتساوي 0. هنايا دونك غتعطيني هنايا moins 2 fois moins 3 دونك غتعطيني هي le 6 x au carré. دونك x غتساوي ليا لا راسين تاع x او x غتساوي ليا moins لا راسين تاع 6
هنايا اش كيبان لكم في الاجوبه عاطينكم لا راسين تاع 6. دونك هذا هو الجواب الصحيح. غندوز للسؤال السادس اللي كيقول لك لتكون جي الداله المعرفه بما يلي. دونك باقيين حنايا في الدوال، عطاوك كذلك الداله وعطاوك ليماج ديال الداله في زيرو اللي هو 1 وقال لك اذا قيمه جي بريم دو زيرو. دونك هنايا كيهضروا لك على الاشتقاق. بما انهم عطاو لك هذا الصوره، فغادي نمشيو نديرو الاشتقاق اللي كيقول لك هذا السؤال 6. هاد الاسئله راه باينين. دونك غادي نشوفوا جي دو اكس عطاوها لك هي شنو هي لا راسين تاع 1 بلس 2 اكس موان 1. غنحاول نزرب اي جي دو 0 كيساوي لك لو 1. هادو هما المعلومات اللي كاينين. من بعد شنو غادي نجيو نحسبوا كيطلبوا لنا جي بريم دو 0. دونك غادي نجيو نحسبوا جي دو اكس موان جي دو 0 على اكس موان 0 لا ليميت كون اكس طونفير 0 لان هنايا بغاو جي بريم دو 0. هادي بيان سور غتساوي لي جي بريم دو 0. دونك هي شنو هي لا راسين تاع 1 بلس 2 اكس موان 1 على اكس او كاري. دونك هادي هي الداله موان جي دو 0 اللي هي موان 1 على اكس. دونك هادشي اش غيساوي ليا؟ غيساوي ليا لا راسين تاع 1 بلس 2 اكس موان 1 سور اكس او كاري. دونك هنايا غادي نحاول انني نعمل ماشي اكس او كاري، هنا كاينه غير واحد لو اكس، هنا غير واحد لو اكس، ها هي الداله. دونك انا غنحاول انني نضرب هنايا، دونك ندير مقام موحد وغادي نضرب في اكس. دونك انا درت جوج تاع لي زيتاب في خطره وحده. دونك غتولي لي هنايا موان لو اكس. فهمتوني؟ اش درت؟ ضربت هنايا في لو اكس باش نوحد المقام، ومن بعد قسمت ضربت في هاد لو اكس هنايا. من بعد هادي باقي حنا كنخدموا في لي ليميت. من بعد اشنو غادي نديرو؟ دونك باقي لا ليميت كون اكس طونفير 0. الا جينا عوضنا هنايا اش غنتلاقاو؟ 1 بلس 2 هي 0. دونك 1 موان 1 سي 0. دونك غتبقى لي هنا 0 على 0. دونك شكل غير محدد. هنايا انا عندي غادي غنخدم في لا ريغل دو لوبيتال. دونك لا ريغل علاش؟ لان شكل غير محدد عطاني 0 لوبيتال، عطاني 0 على 0. دونك غادي ندير بريم تاع عادي على بريم تاع عادي جوج مرات. علاش؟ لان عندي هنا اكس او كاري. دونك باش تولي ليا كتساوي ليا واحد غادي خصني تخرج ليا 2 اكس وغتبقى كتعطيني 0. وعاوتاني غادي ندير 2 اكس بريم غتعطيني لو 1 لو 2. دونك هادي بريم غتعطيني، هادي راه شفنا القاعده تاعها، غتعطيني 1 2 على لا 2 راسين تاع 1 بلس 2 اكس. هادي بريم 0 هادي هي موان 1 على 2 اكس. عاوتاني نفس الحاجه غادي ندير لها بريم لان الا عوضتها تعطيك هنا 0 هنايا 0. دونك لو 2 سور لو 2 غتعطيني لو 1 موان 5 سي 0. باقي التعويض هادي غتختزلها. دونك غادي تعطيني 1 سور لا راسين تاع 1 بلس 2 اكس موان 1 سور 2 اكس. هادي غادي ندير لها بريم راه هنايا غير بسطتها باش تبان ليا، لان راه انا كنحلها دابا معاكم راه مازال ما حليتهاش، داكشي علاش كنطول لي زيتاب. دونك هادي بريم تعطيني 0. هادي بريم هي 1 سور او بريم هي موان 1 سور او au كاري. دونك غتعطيني 1 بلس 2 اكس ها هي او au كاري. هادي بريم فوا هادي 0 موان هادي بريم هي شنو؟ هي 1 سور لا راسين تاع 1 بلس 2 اكس. ياك الا ما غلطتش، لان هادي بريم هي او بريم على 2 راسين دو اي هي هذيك. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نبسطها ماشي دونك سي موان 1 سور لا راسين تاع 1 بلس 2 اكس. دونك انا درت غلط في نورمالمون هنايا عندي هذا هو هذا المقام الكبير. دونك هادي غتبقى ليا هادي سور هادي فوا هادي. دونك هادي على بيسونس 3 عاد هادي هي 2 سور 1 الا ضربتها غادي ترجع ليا. دونك هادي 1 دومي انا كنت دايره 2 الفوق، داكشي علاش. دونك هنايا غادي تعطيني الا عوضت غادي تعطيني، دونك نحيدو لا ليميت، الا عوضت غادي تعطيني موان 1 سور 0 هنايا هي موان 1 سور 1 هي موان 1 فوا لو 1 دومي هي موان 1 سور 2. اي هذه هي هذا هو الجواب الاخر ديال لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 ديال جي دو اكس موان جي دو 0 على اكس موان 0 اللي كيساوي ليا جي بريم دو 0. هذا هو الجواب الصحيح. رونت لكم شويه الورقه ولكن غير مع انا خطات، داكشي علاش ترونات شويه بلونكو ماشي مشكل. الخايبه هي كون انني تغفلت مثلا وكانوا حاطين لي نيت هنايا داك الجواب لان انا خرجت لي موان 2. دونك كون حطوا لي انا موان 2 كنت غادي نزقلها، كانت غادي تطلع لي خطا.